السلام عليكم، رجعنا لكم مرة أخرى. باهي، هذا رد على الناطق الرسمي لوزارة لرئاسة الحكومة اللي قال لكم هذه مجرد دعابة فيسبوكية. باهي يا سيدي، هي دعابة فيسبوكية، اخرج منها واخرجوا منها انتم هكاو، خلوها شباب على الأقل، خليها طلب حقوق على الأقل، خلت كلمتها، ما تكبتهمش لأنه الكبت راه باش يولد الانفجار اللي من بعد اللي بينفع فيها لا ندم ولا هم يحزنون. خليهم يحيوا. غيره قال لك فيها طرف سياسية، لا ما فيها حتى طرف سياسي، كلها تحركات ومطالب شبابية شرعية وأساسية من أيامات الثورة، مطالبين بالشغل وكرامة وحرية. من هذا ما صورنا شيء، لا صورنا لا حرية ولا كرامة ولا شغل، وما عندي ما نتزمر بها الحرية ولا الديمقراطية. أعطيني شغل، أعطيني حريتي وأسرح أنت. mais هذايا تقف وراها فرنسا اللي هي قاعدة تسرح وتستنفع وتاخذ في الملح وتاخذ في الفوسفات وتاخذ في البترول نتاعنا بزوز دور، وحبنا نسكت. لا مانيش باش نسكتوا، هذه مطالب الشباب الكل، ثرواتنا الطبيعية، مستحقات ثرواتنا هي مستحقات للشعب التونسي، لازم يستنفع منها الشعب التونسي. وغيره قال لك راه تقف وراء فرنسا وانتم تحلموا ماكش باش توصلوا لشيء كل شيء. يا سيدي خلينا نحلم، مش قعد فيها خلاف الحلم، خلينا نحلم وما حاجتنا بحتى طرف سياسي يقف معنا. بن علي وقت اللي خرجناه ما وقف معنا حد، شباب كلها وقفت في الشوارع وخرجناه بن علي بكلمة واحدة بصوت واحد، خاطر كنا نمشي في طريق واحد. جيتوا انتم السياسيين فرقتونا، واحد يميني وواحد يساري، واحد نظاوي وواحد جبهاوي وواحد ندائي. ابعدونا، فرقتونا، خلينا نرجعوا لطريقنا، الطريق اللي رسمناه من الاول مرة. ما حاجتناش بيكم توقفوا معنا، ولا حاجتنا بيكم تتكلموا علينا لا بالباهي ولا بالخايب ولا تنقدونا. ويا بارودي اللي تقول للشباب اهبط اختم، خدمت انت يا ابو الحناك، واللي يهدد في رشد الخياري قال له من نبعثوك فرقة مقاومة الإرهاب. خريت فيه استبعثوا، خريت فيه 100,000 واحد موجود وبالملايين موجود شباب في البلاد يحملوا نفس الفكرة اللي هي الكرامة واللي هي الشغل وهي محاربة الفقر واللي هي جبدان ملفات الفساد. تخسبوش راه الشباب ساكت صيام، يعني مانيش باش نسلموا، هذا حقنا في ثروات بترول فوسفات ملح غاز، مانيش باش نسلموا حقنا باش نزوه من عينيكم حبيتوا ولا كرهتوا، حتى كان باش تقتلونا وتعذبونا وتطيشونا في الاحباس مستعدين لهذا. هذا تحركات شبابية، مطالب شرعية، ومانيش باش نهبطوا روسنا للترفع العلم الابيض اللي تقولونا فيه هاهم ثرواتكم هاش عندكم هاش ما عندكمش، بكل صدق وتفتحوا ملفات الفساد. ونبشركم اللي هي فما ثورة ثانية جاية، واللي هي مش ثورة ثانية، هي تكمله للثورة الاولى، خاطر الثورة الاولى صار لها براكاج من الخماج السياسيين، شدوا المناصب وباعونا، سواء كان النهضة سواء كان غيرهم، راكم كلاب وما تسووش وبعتونا للتجمعين ورجعتوهم، راكم كلاب ولا يوم يبعثون، راكم كلاب. وكنت ديما نقول فيها راهم هما ما هماش لا هم اسلاميين ولا هم حتى شيء، هما juste كانوا يتعاركوا بن علي ضد بن علي على لاجل المناصب لا اكثر ولا اقل. والاخر وهي بانت حقيقتكم بالكاشف تو بعد ما شديتوا المناصب، خريتوا فيش عملتونا، رجعتونا التجمع، وقفوا لكم بالمرصاد يا اوباش حيوانات، وباش نحاربوكم باي وسيلة واي قذاره باش تعملوها معنا، احنا مستعدين لها وواقفين في الطريق رجال، كلمة واحدة يد واحدة، ومانيش خايفين من حتى واحد، حقنا وحق اولادنا. بربي dédicace لل militaires وللامنيين الشرفاء اللي واقفين معانا في الحملة هذه، حمله وين البترولي وين حقي. نرجع لموضوعنا، وين البترولي وين حقي، هذه ايش نفهم؟ لانه يعلم ان الامني ولا ال militaire يعلم. انه هذاك حقه وحق صغاره وحق الاحفاد والاحفاد احفاد والاجيال اللي جايين قدام. تونس باش تردوها جنه، حبيتوا ولا كرهتوا، انتم ولا فرنسا. تونس باش تردوها جنة باسترجاع ثرواتنا. والله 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 ولو كان نضيع فيها ارواحنا لا على ما علبالناش، واحد من الناس ما علباليش. تونس يلزمها تكون بلاد محترمه بثرواتها بسيادتها، تهز حقها من ارضها وتستنفع من ثرواتها. هذا ايش نعرف، الشعب لازم يستنفع من الثروة نتاعو. كي يكون تونس ما نلقوش تونسي يحرق، ما نلقوش تونسي يشنق روحه في شجرة. هذا ايش نحبوا نوصلوا. تونس ما نردوها جنه، حبت فرنسا ولا كرهت اعداها. نعرفين العباد اللي تخدم معاها موجودين معانا لهنا، باش يجي الوقت وباش تخلصوا منهم، باش تخلصوا من فرنسا. ما عادش باش نحرقوا لها فرنسا، وما عادش مخممين في الحرقة. بلادي هي كل شيء، فيها كل شيء. اللي بنمشي نقولوا لفرنسا على خاطرها في بلادي موجود. alors مش لازم نطلع للشقف ونطير في البحر، الله اعلم نوصل ولا ما نوصلش. وكان وصلت باش يرجعوني exprès. بول على فرنسا وبول على الطليان وبول على دين امهم الكل. بلادي فيها حقي يسترزقوا منها الفرنسيس لما صيخ، وكي نمشوا لهم يطردونا والبيان ما نهزوهاش بالساهل. باهي alors بلادنا من حقنا، ثرواتنا من حقنا، وباش نهزوها من عينكم حبيتوا ولا كرهتوا. يلا السلام عليكم. ونرجع للموضوع، وين البترول؟ ولا داعي لركوب برداعي، البترول راهم تاعي. السلام عليكم.